علاش الرئيس الفرنسي عنده الاغلبية الساحقة في المجلس الوطني في فرنسا؟ لانه هذا اللي دارو premier ministre هو من la droite وما يحبش les étrangers. Déjà les Républicains، الحزب تاعو دار تحالف مؤخرا مع الحزب تاع مارين لوبان، يتسمى هما راهم رايحين يمشيو في نفس القوانين. وهذا ميشيل بارنيي لازم تعرفوا بلي هو كان حاب يولي رئيس هنا في فرنسا في 2021، وبعد جات فاليري بيكراس اللي خلفاته. بصح هو دركا راهو premier ministre، هو من la droite، وهو هذاك الوقت قال باللي انا في ال programme تاعو يحبس l'immigration، يعني ما يحبسهاش كامله، لكن قال لك نقص les étudiants اللي يجوا في فرنسا، معناها ينقص يولي les étudiants ما يعطي لهمش بزاف الفيزا. وتانيك قال لك نولي نقص les visas. وتانيك قال باللي كل واحد étranger يدير المشاكل ودار la prison ferme هنا في فرنسا، يعني دار سجن نافذ وعنده.